جيتكم نصارح تابعوني في واضح. Merci beaucoup. عمري ونبغيها، هي الاخبار. بديت نغني l'âge de 7 ans، ملي كنت صغير في l'école، في الاغاني الاناشيد المدرسية تما، وبديت بالاندلس، كنت نغني الاندلس، ومن بعد رحنا للراي. عشقنا وتعهدنا، عمر حبنا ما كان بينا. Mais ما كنتش chanteur تاع راي، ولا كنت داير في راسي بلي غادي نخرج هكا نغني الراي، ولا كنت نبغي الشرقي بزاف. Donc مانيش عارف كيفاش المكتوب حتى رحت للراي، ما على باليش، مانيش عارف كيفاش مكتوب. الاغاني تاعي الحقيقة زعما الحمد لله يا ربي. À part la musique هذه الحاجة زعما اللي عندي، هي اللي parce que نديفولي بيها من نكون قاعد، ولا تلقاني في la musique، ولا نجي هنا عند ربيع les castors صاحبي، كنشوفو كاش جديد ولا كاش ما نخون من عنده، كاش ما نديله، كاش ما يعطيني، كاش ما يحن شوية. نقول لكم صحة رمضانكم، يدخل عليكم رمضان ان شاء الله بالخير والصحة ان شاء الله كاع الامة العربية المسلمة، وشرف كبير كبير ليا من راني معكم وكنت هنا في واضح. نموت عليكم بزاف، وقارعوا لنا كاين جديد ان شاء الله، وراني معكم toujours، راكم في القلب، نموت عليكم. عبر حبنا ما كان بينا، وغير معاك نتهنى، يا هيا هيا عشقنا وتعهدنا، عبر حبنا ما كان بينا، وغير معاك نتهنى. بحبك أوي أوي، فراقك عمري.